النهارده هقول لك لو انت عندك حله رز وشايلاها فوق الدولاب انت الحقيقه بتستهبلي. حله الرز يا جماعه مش بس تعمل فيها رز، طبعا هي اساسيه لكل ست ما بتعرفش تعمل رز زي كده. بس غير انها بتطلع الرز مظبوط وحلو سواء بسمتي بالشعريه. تركايه لو انت عايزه تظبطي الرز يكون مفلفل بتنقصي الميه شويه، لو عايزاه مستوي بتزودي الميه شويه. بس انا بالنسبه لي هي هايله كمان في السوتيهات. هايله لما بكون عايزه اسخن اكل بايت، البيتزا بتطلع فيها كانها لسه واصله حالا. هايله كمان لو عايزه اعمل كبسه مثلا معاها رز مع فراخ مع خضار، بيطلع رهيب، بالذات كمان لو اكل صحي وانتم مش عايزين تبهدلوا الدنيا. اي حاجه محتاجه تسويه على البخار هي بجد بتطلعها طعمها خطير، ما بتاخدش وقت خالص. واحلى حاجه انها بتطفي لوحدها لما الاكل بيكون استوى. والاحلى كمان اوبشنال وورم، لو انتم مش هتاكلوا حالا دلوقتي تقدري تخليها شغاله على الورم عشان الاكل ما يبردش. هي بقى منقذتي لو عندي شويه رز بايتين على شويه بسله وجزر بايتين على شويه فراخ كده الولاد غضبانين عليهم وما كلوهاش بقالها يومين، بحطهم كلهم في حله الرز واحط عليهم ميه وبسيبهم يشتغلوا، بيطلعوا احلى اكله طازه كانها وصفه جديده انا لسه عاملاها النهارده. بالنسبه لي الجهاز ده انا ممكن اكون بشغله في الاسبوع 5 مرات، ولو اتعودتي عليها صدقيني مش هتولعي اي حاجه على الفرن تاني. فانا بالنسبه لي حله الرز مش بس نجيبه، ده انا بقول لكل عروسه هي اهم جهاز في البيت. عايزه اعرف بقى الناس اللي عندها حله رز بتعملي اصناف فيها ايه؟ ادينا افكار جديده. والناس اللي مش بيحبوها مش بتحبوها ليه؟